ما شاء الله خوش مخيم، والناس ما شاء الله وايد وايد عوائل وناس ما شاء الله. بعد شوي الساعة 7 في حفلات ومسابقات وكل شيء فيه، food truck، بقالات، مطاعم، بقيات، نطاطيات، كل شيء موجود، وقهوتنا وشاينا واكلنا. وما قصر اخوي فيصل الخليفي على المخيم كلاسيك اللي اعطانا ضيافة كاملة، والحمد لله ما قصر. والحين بعد شوي متجمعين خواتنا واخواننا ويمعتنا، وما قصرت خيتي شيماء سوت لنا عيش مع كباب، يعني مثل جلو كباب، شيء جبار، ذقته حلو، بس لكن الحين ننطر يواعي ناطرين الناس. انا من قعدت ما اكلت شيء، ما قصرت. الريحة الريحة. اي والله ما بس قصرت. ريحة. وشاينا وقهوتنا والتمر، يعني حتى هي ما شاء الله شيوم هي مسويه التمر ومسويه الشاي، مسويه القهوة. وشوفوا الناس، اي والله ما شاء الله، ترى مو من النخل هذا، انت صناعة صح؟ صناعة. هي مسويتها، اي ما شاء الله. وعيشنا واكلنا كل.